مثل بحليمة، صوتك طلع بالتلفزيون، وبكذا اسكتي أفواه المحطمين نفسيا اللي ما لهم شغل غير بانهم يقولوا مارح تشتهرين متى تموتين من جد. ناس كثير يقولوا لي ما ليش دخلهم فيني، وبطلي هالمواهب الحين لما طلع صوتك بالتلفزيون. أظن إنه وقت الحصاد، أقصد حصاد المجهود الجبار اللي عملتيه. نحبك حليمة وإحنا معاك forever. تهاني. أول شي حبيت أشكرك تهاني، وكلامك مثل العادة على الجرح، وأنا سعيدة بكلامك كثير. والحمد لله لما طلع صوتي في التيفي أسكت الافواه اللي تقول إنه ما حد درى عني وإنه ما حد يعرفني ومن هالكلام هذا، الحمد لله. وصراحة أحس اللي تضايقوا ومو مرة كثير، اللي تضايقوا الناس الغيورة اللي تغار من وجود حليمة، تغار من نجاحي. لكن اللي لاحظت المرة ذي إنه الأغلبية فرحوا لي وكثير انبسطوا لي. في ناس يمكن ما يعرفوني بس إنهم عارفين إني أنا ما قاعدة باللي أسوي لا أذي أحد ولا أتدخل بشؤون أحد، فعشان كذا كثير انبسطوا لي مع إنهم ما يعرفوا مين حليمة كسرات. وأنا سعيدة كثير بالناس اللي انبسطت لي، وأنا سعيدة كمان لأني طلعت بالتيفي وأسكت الافواه وكسرت خشوم ناس كثيرة. بس الحمد لله لكل مجتهد النصيب ولا ما يضيع حق أحد، وبالأخير وصلت اللي أنا أبيه، وإن شاء الله مكملة وعندي طموحات أكبر من كذا. لكني سعيدة وفخورة بالناس اللي فرحت لي والناس اللي تشجعني، وأنا سعيدة كثير لأنه في ناس لما سمعوا صوتي بالتيفي انبسطوا لي، فهذا الشيء مرة أسعدني. وأنا أحب أقول لكم مشكورين حبايبي اللي انبسطتوا لي، ويا ربي ما يحرمني منكم ولا يحرمني من محبة الناس اللي مثل تهاني. وبجد تهاني أقول لك للمرة المليون مشكورة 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 حبيبتي. It's a beautiful life.